السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ كلشي مزيان؟ في امان الله. نتمنى ان شاء الله كلشي يكون بخير وعلى خير. الحمد لله الاخوان، ديما تنبينوا لكم السلعة النقية والزوينه والمفاكسيه والحره، يعني هذا الفيومي الذهبي الحر. الحمد لله الاخوان، نبداو باذن الله. بالنسبة للامور ديال les vaccins، كاين 7 ايام و14 و21 وال rappel ديال يا ربي، ال rappel ديال شهر. كاين ال rappel ديال شهر هو ال Gumboro plus، وكاين الاخوان فاني واحد ال rappel ديال 90 يوم وديال 5 شهور ملي غترشم البيض. هادو les vaccins ات الاخوان تيداروا، وكاين traitement ات الحمد لله ديال مضاد السموم، واخا TMPS، واخد ديال الدواء ديال السالمونيا. والاخوان راه كنبينوا لكم هادشي هذا، راه ما تنساوناش من الدعاء، والله يسخر الجميع والله يسهل على الجميع، كاع اللي تيخدم في الحلال الله يسهل عليه. المدينة الاخوان سيدي سليمان، والله يسهل عليكم الاخوان. اللي بغى شي حاجه، راه هاد السليعه تبارك الله راه كاين ما بين 800 حتى 1000. سليعه تبارك الله زوينه، اللي بغى يخرجها للمسرح يخرجها، واللي بغاها للبيض تبارك الله راه مزيانه. واللي نوصيكم الاخوان عليه واحد الملاحظه، النقا، يعني الانسان اللي غادي يخدم في الدجاج يكون عنده ديك الرغبة ديال الدجاج، ويكون عنده النظافه، بحال الشرابات يوميا كيتغسلوا كيتعقموا، باش حتى الفلوس يبقى ناشط، تيشرب داكشي يكون زوين ان شاء الله. هادشي اللي كاين، والله يسهل على الجميع. ما تنساوناش من الدعاء الاخوان.